ونوب امي شو اسمه. امي راحت تخطب لي مرة. زين. فجت اسالها على المرة. قلت لها يما المرة حلوة، كانت تقول يا يما اول ما طبينا وتكبش لك هالطرمه وتغسلها كلها ب5 دقائق. زين. يا بلا يما المرة حلوة، بتطب لك على هالزوالي وتلفهن وتلفهن وكلهن تلفهن وتمسح القاع. زين. يا بلا يما المرة حلوة، تكمش لك العجينات وطب طب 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 طب. زين. خبز لك اياهن كلهن بدقيقتين. يا بلا يما المرة حلوة، يا يما لو شايفه شلون طبت على المطبخ مزنحه وتغسل لك المواعين كلهن. يا بلا يما المرة حلوة. زين. يا يما ما شاء الله بتجيب لنا الشاي والشربت ب5 دقائق. يا بلا يما المرة حلوة، كان تقول اهم شيء الاخلاق. يا بلا شو اسوي بالاخلاق انا؟ والله نوب رحنا نخاطبها. اول ما قعدنا انهم امها تريد شو اسمه سياق هذا المهر مالها. ايش قد؟ تريد 16 مليون. 16 مليون؟ ولا عمي قلت كل عقلي احنا جايين ناخذ بنتك نشتري قطعه. ولا هي القطعة ب 6 ملايين والله العظيم. زين. والله نوب صدمتها قاعد ولا حكي، ولا اقول له بس حكي لك سالفة هاي دور من عندي سيارة وبيت وحدها. قلت لها ادري بنتك خبله اقعدها ببيت وحدها ما تقعد ويانا. والله بيها جني عندها بيت وحدها، تعال تقعدها وحدها. لازم.